هل توافق هذا الرأي؟ من أراد استطاع، موافق غير موافق؟ أكيد ما في شيء بدك إياه إلا ما بتقدر توصل له، لو قد ما كانت ظروفك صعبة. مرات حتى لو بدنا شيء في اشياء ما فينا نوصل له، بس انه most of the time بلا بوافق. موافق مع هيدا الرأي أنا. موافقة. أنا نوتر. If there's a will, there's a way. I completely agree. 100% I agree on this one. When there's a way. There's a will. When there's a way. There's a way. There's a way. I agree. أنا أجري كمان. نعم موافق، لأنه بالإرادة الواحد بيحقق أهداف، وبلا إرادة ما فينا نحقق شيء، الكسل ما بيخلينا نوصل لمحل. هل تشارك هذا الرأي؟ من أهم دروس الحياة، إذا لم تستغل الناس استغلوك. غير موافق أو موافق. يمكن تستغل شوي كلمة ثقيلة، يمكن أنا ما بعرف. يعني لا موافق ولا غير موافق، لأنه في ناس هيك وفي ناس هيك. انا ما بطيق استغل حدا، يعني حتى وقت احس انه معقول يكون هيدا عم الشخص عم يمكن هذا الشيء ما بيطبق علينا personally، بس in general هيدا الشيء موجود. So we agree. هلا هو شيء مزبوط بس ما لازم يكون هيك. بلبنان للأسف ثلاث أرباع العالم صاروا هيك، إذا ما استغليتهم بيستغلوا. ما بسمح لحدا يستغلني، لأنه لازم أنا أكون واعية لحتى ما أخلي حدا يستغلني، وبنفس الوقت ما بقبل، أنا ما بسمح لحالي إني استغل حدا، لأنه بصفتي شو بدي أروح استغل العالم. بوافق الرأي إنه إذا بتكون كتير منيح بهالأيام وكتير بتكون يعني بتاخد كل شيء إنه على طيبة قلب، بلكي الناس بيستغلوك، أكيد موافق. لا ما خص. لا هو من دروس الحياة، بس أكيد لا، الإنسان ما لازم يستغل الناس. بحس أكثر مثل ما بتتعامل تعامل. يتعامل هو حسب طبيعته، حسب طيبته مع المجتمع اللي حوله، بالنهاية ما حدا بيستغل حدا. بهالأيام صار الإنسان واعي أكثر من اللازم. إذا أكرمت اللئيمة تمرده، وإذا أكرمت الكريمة ملكته، حسب طبع العالم. It's mutually inclusive, so I take advantage of you and you take advantage of me, and that's I guess how a relationship is built. Do you agree? لا I completely disagree. لأنه في عالم بركي short term بينجحوا إذا استفادوا من غيرهم، بس long term إذا كلنا ما بنستفيد مع بعض، إذا ما بنفيد غيرنا ده ما فينا نضاين. العالم لازم يكونوا معنا مش ضدنا. ما بنستعمل حدا، بس بنعرف مع مين نكون we're surrounding ourselves. كل ما أنت عايش بضمير، بمحبة وباحترام لغيرك، ضروري غيرك رح يبادلك هذا الشيء لو بعد حين. هل تشارك هذا الرأي؟ لا يمكن النجاح في الحياة دون تضامن. هذا بوافق عليها 100%، وللأسف مش موجودة بلبنان كمان. بس إنه الوحدة والتضامن هي بتؤدي للقوة بكل شيء لحتى نوصل لأهدافنا. إذا كان في كتير ناس بيشاركوك قضيتك رح يعلى صوتها من دون ما تحس. أكيد إذا ما الأسرة بلشت بالتضامن، الواحد من بيته وأصحابه وحتى بالشغل، إذا ما كان في تضامن ما بيوصل الواحد. أكيد دايما بده يكون في تضامن. طبعا توافق؟ ايه اكيد ما فيك لحالك. ايد واحدة ما بتزقف كيف بيقولوا. موافق، مثل ما بقولوا الايد الوحدة ما بتزقف. هو أحسن يكون في تضامن، بس إذا ما في تضامن مش يعني ما فينا نوصل. ما بتصور في الواحد يعمل شيء أو يعني يغير، أو مش بس بالشغل بالحياة عامة، إلا ما يكون عنده سبورت. يعني أكيد كل شيء بيتشتت وبيتفرق بيخسر وبيضعف. هل تشارك هذا الرأي؟ في لبنان هناك العديد من العاطلين عن العمل المعتمدين على مساعدات الدولة، موافق أو غير موافق؟ هلا في منهم عاطلين على العمل وبقلب الدولة، يعني مثل حكوا من فترة على سكة الحديد وما سكة الحديد، هودي عم يشتغلوا هن فعليا ما عندهم شغل يعني. عن جد؟ عندك خبر؟ لا ما بعتقد. هلا أنا إذا بهداك الموضوع بوافق إنه في كتير ناس عم تقبض من الدولة عنا وما عم تنزل على شغلها، ما بتروح ما بتعمل شيء. طبعا موافق. ما في مساعدات من الدولة، عم بيموتوا من الجوع. أي مساعدات؟ بلبنان رح نقول انه ما في هالقد مساعدات من الدولة، يعني انه بفرنسا فينا نقول انه ايه في مساعدات من الدولة وكل شيء. يا ريت تكون الدولة عم تساعد. ويا ريت
عندنا الدولة ما بتقدم مساعدات للمواطن اللي عنده 10 أولاد، كيف اللي قاعد بلا عمل بدها تساعده؟ أكيد موافق هيدا. الولد عمره 2 سنين بيجي بيجيك إياها. أنا برأيي موافق. بلبنان في كتير عاطلين عن عمل، بس 3/4 عم بيعتمدوا على يا الهجرة يا مساعدات القرايب اللي عايشين برا، وللأسف الدولة ما عم تساعد بشيء إلا حالها. في مجتمعنا اليوم هناك الكثير من الفردية. شو قصدكم بالفردية؟ الفردية إنه الواحد يعتمد على حاله ويشتغل وما يعتمد على غيره. يعني شيء بيرسونال. كل واحد بده يعيش على راسه وما بيعرف يتقبل الآخر. نعم كل واحد في شيء أحسن. حسب كل واحد ما بعرف. يعني يا ريت هذا هو إنه هذا اللي عم بيصير هون. كثير نحن عايشين بهيدي البيئة. مطالبتين إنه بدك ترجع لأهلك ولقرايبينك ولمجتمعك. immediately بتصير يفوتوك بهذا البلوراليزم. بتصور نعم. انه ابدا يعني كل الوقت بلبنان في عائلتك حواليك، في اصحابك حواليك، الشارع اللي ربيت عليه، مدرستك، جامعتك. برات الشغل الجو تبعنا يعني كثير نحن قراب للعائله، كثير نحن قراب لرفقاتنا بعدنا. بيصيروا يخلوك تصير مثلهم وبتجمعنا بذات الكاد يعني. لا ما في كثير فرديه. مع انه في واحد يكون فردي، في واحد يكون هو individualistic يعني عايش مع حاله ومش قاري حدا. فينا نعمل باس. نحن البيوت بركي وقت تجي على اشغالنا والكارير تبعنا صرنا اكثر isolated and صرنا اكثر نحن عم نجرب نبين لانه it's the only way عم نقدر ننجح. هل المجتمع اللبناني يمنحك الامكانيات اللازمه لكي تظهر قدراتك الحقيقيه؟ في كتير ناس بعد ما يتخرجوا عم يضطروا يسافروا لانه ما بيلاقوا شغل عن جد مناسب بلبنان، شغل بخليهم يفرجوا كل شيء عندهم اياه وما بينشهروا غير ما يروحوا لبرا. في عالم لبنانية عن جد قدروا يدحشوا حالهم هيك من هيدا اللبنان الصغير لكل العالم ويعملوا هيدا الايفكت تبع اللبنان الكبير اللي عاملين نحن. اكيد يعني بيطلع لي يعني بحس حالي انه I have more chances of showing what I'm really capable of or what the Lebanese are really capable of just by being Lebanese. بلبنان انا بشوف انه اكثر دوله واحد في يبين فيها كل شيء في يبين فيه. اكثر من اوروبا، اكثر من امريكا. في كل شيء. اللي عنده طاقة وقادر يطلعها، قادر في إمكانية يطلعها بالبلد. بس الأشياء أنا ما عم بقدر عم بعطي يمكن إنه عم trying my best يمكن أوقات بحس إنه مش هالقد بعد إنه يمكن I would want أكثر. هو أكيد بس إنه يمكن في قصص ما عم بيسمحوا لي بهذا الشيء، يمكن that's why كثير عالم بتصير. طبعا في ناس ما عم بتصح لها فرص، عندها قدرات بس هيدا يمكن الظروف ما عم تسمح لها أو هي ما عم تعرف شو لازم تعمل. ترجع لشخصية الإنسان يعني إذا هو كيف بيقدر يشغل قدراته بالاشياء المناسبة. برأيي في كتير فرص بلبنان وبالأخص فرص مؤسسات كبيرة أو مؤسسات الدولة فيها كتير مجال للواحد يفوت عليها ويحسن. هذا لازم يكون التفكير. صراحة رح أقول يس، لأنه الحلو بلبنان منه كبير، كل العالم بيعرفوا بعض، فوقت بدي أوصل لشخص عم بقدر أوصل له بسرعة. عند الكوميونتي بتساعد بعض، بس هي بتكون الشخص لازم يعرف كيف يكون part of this community. أنا تظهر قدراتنا الحقيقية ولا؟ المجتمع اللبناني ما بيقدر إلا بالكوارث اللي واقع فيها. عندنا بلبنان في أزمات كتير ما عم نقدر نتخطاها أكيد لا. بس أنا عم بتحدى هذا الشيء وعم بثبت العكس. لهلا ما حاربنا المجتمع اللبناني. يعني في شركات بلبنان لحاجة كتير ل حدا يعني من قدرات معينة وحتى الدولة، فلا برأيي في كتير فرص لازم ناخذها. بيعطي بس مقصر، لازم يكون بيعطي أكثر من هيك. لا إنه هون شوي إنه عم بيتعذبوا الشباب إنه لا ياخذوا كل الالتزامات يعني والإمكانيات اللي تقدم لهم إياها الدولة، معناتهم إنه شوي هينة بتكون صعبة معهم.